السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني. طبعا الجزء الماضي كان على المخطط النظري كان. هلا هون عملي مشان قدر الإمكان نريد ننهي الموضوع الفرن يعني نخلصه يعني. طبعا هون لما شرحت لكم إياه هذا المخطط شلون عم يصير وشلون المفتاح شلون يتوصل. هلا هون طبعا هذا الجكات كلها كانوا قديمة والرخاوي، طبعا الرخاوي ديروا بالكم عليها، هي سبب المشاكل كلها، سبب مشاكل احتراق البيوت الرخاوي يعني. قد ما يكون السلك مشدود حتى يكون احسن يعني. طبعا يمكن ما في يكون عندكم عدة مثلا بالبيوت يعني. طبعا هلا انا جهزتهم هلا مثل هذا ان شاء الله يبين طلع. شوف الجاكات كلها سويتهم هلا قدامكم. بدي اسوي وحده انه شلون عم اسويها اذا واحد عنده عدة مثلا. شوفوا هلا هيك هذا شلنا العازل منه. انا هاي بنسى شلون تشيل العازل يعني. طبعا الصيانة تنقسم الى 3 اقسام. كمان احفظوها هاي الشغلات اللي انا احكي لكم اياها، هاي عن ممارسة يعني بهالسنين اللي تعلمناهن يعني. الصيانة تنقسم الى 3 اقسام: المعلم والقطعة والعدة والقطعة. ايهما اختفى يعني مستحيل تصلح. يعني اذا انت شخد معلم وعندك عدة وفحصت وخلصت واخر شيء ما في عندك قطعة، تقف مكتوف الايدي يعني ما تقدر تعمل شيء. وكمان نفس الشيء اللي مرات كنا نروح البيوت هيك اصدقائنا كذا يقولوا شوف لنا هالشغلة، قطع ايام لسه مسجلات هذول، شوف لنا هالمسجلة. آه، دقوا شوفوا والله، شوفوا الجك شلون عم يركب هون. هو عم احكي لكم وعم اشتغل كمان مشان ما نضيع وقت يعني. هلا هون هذا خلصنا منه. شلون تبرشم. هلا الثانية بدنا نسويها كمان هيك يعني. هلا هذا تقدر مثلا اذا انت بالبيت مثلا بنسى بكذا بتخلصه. والثاني كمان حتى الجكي كمان تقدر بنسى تطعجه يعني. هاي الجكي تقدر تطعجه بالقطاعة، تطعجه هون. بس انا باعتبار انا هلا اشتغلت فيها اريد اخلص هذا كله ببرشيم يعني، باعتبار اجت لعندي مو عندكم بالبيوت يعني. اما بالبيت اضطراري بتعملوا هيك شغلات. انا هلا مثل هدول اشتغلت فيهم، صدقوا بالله يمكن في افران صار لنا 20 سنة لسه على نفس على حطة ايدي يعني. يعني الجاكات مثل ما هني، وهذا الاساس يعني. شلون بالله يشوفوا شيل كويس كويس. ايه بقى اكمل لكم هاي انه مثلا مسجلة. قال شوف لنا هالمسجلة، ما عندي لا كاوي لحام ولا شيء، شلون بدي يعني. هاي نوع من العدة. حتى هلا صار النظارات كمان عدة من عدد اللي عم اشتغل فيها يعني. بدون نظارات ما نشوف. على المهم كمان هاي صارت العدة يعني ما نشوف عن قريب كتير يعني. الحمد لله على البعيد عم نشوف. هدول الجكات. طبعا هدول الجكات اللي شوفوا هاد هذا الفرن تبعنا السيخ. هذا هو السيخ. واحد هون ما عارف يبين ولا بس ان شاء الله يبين ما بعرف والله. هذا مشكلة عالي الفرن. هذا الجك حطيناه مكان، حطينا معكرونة. هاي عازل نقول له معكرونة، معكرونة حرارية. حطينا هون. هنحطه بالجك الثاني كمان. هو الطرفين تبع الفرن يعني، الطرفين تبع القلب يعني البوري السخان. هذا ان شاء الله هيك يبين. وهذا حطينا
حطينا المعكرونة كمان. هلا صار هيك، شوفوا هذا هيك وهذا، هذا الفوقاني. هلا هون هذا التحتاني كمان ربطوه طلعت من هون. هلا هون كعمليا شوفوا لاحظوا هاي الجكة بندخلها مكان مفتاح، وهذا هون 18 هون هون. هلا نجي لهون. هون اخواني هلا هاد جاي وين؟ جاي من هدول الشريطين جايين من القلب، قلب الفوقاني. مبين هالشريطين هدول، شوف الخطين اللي جايين من القلب جايين لهون لهون. هاي بايدي هني. هلا بدي اوصل حسب ما المخطط اللي علمت لكم اياه، انه هذا الخط الاسود هذا طلع من السيخ، هذا من السيخ هيك. شلون هذا الخطين الاسود وجايين على المفتاح وين؟ اسفل. يعني هون هذا الصفر، صفر والواحد، شوفوا هون هيك تنجي اسفلهم. هذا هو هاد وهاد. هلا شوف هاد وهاد، بنحط واحد بنوصله هون ونوصل الثاني هون. هاي خالصين. طبعا اتجاه الهاي طبعا الواحد لتحت الصفر لفوق، يعني هيك تشغيل وهيك اطفاء. هلا ايش هون هدول اثنين الخطين، شوف هدول تبع الكهرباء اللي رسمت لكم اياه. طبعا انا جهزته هون مشان ما نضيع وقت، يعني الفيديو ما يطول يعني. هدول خطين الكهرباء اللي قلت لكم اياه الاخضر. طلع شوفوا واحد اثنين وين متفقين هون مع بعض، ارتباط هون، وكمان بيجي على الخط الثاني كمان، وبعدين وين بيروح على البريز او على قصدي نيجسيوني العظم. هون هذا التوصيل. هلا هدول الخطين هن طلع شوف شلون انا رابطهم مع بعض. طبعا هذا الخط اللي هذا اللي عم يجي من الكهرباء بيجي لهون. انا دمجتهم، سويتهم قطعة واحدة هون قطعة هون، شوف ربطتهم مع بعض. وهون نفس الشي. هلا بنحطه لفوق هذا الجك، لاحظوا واحد بيجي لهون واحد هون، ودقوا هذا هون وهذا هون. هلا شلون صار معنا؟ هذا هو. هلا بنركبه هذا. هذا تاني جهزوه مشان كمان الفيديو، مشان ما جهزوه نفس التوصيلة الثانية. طبعا هذول الخطوط هذول الخطوط هالخطين لاحظوا هذا من تحت عم يجي، هذا عم يجي من السيخ او القلب. هذا هو القلب اللي تحت. هدول الخطين اللي من القلب عم يجوا، شوفوا واحد اثنين، هاي وصلتون. وهون هدول خطين من كهرباء، خطين كهرباء طبعا بيجوا للمفتاح الثاني. هي من هون يتفرع لهون، من هون بيتفرع لهون. هلا هاد كمان نفس الشيء. هلا اذا وصلناه هيك، هلا هاد وهاد جاهز. بنوصل الكهرباء طبعا قبل ما نحط الجنكسيوني، بس هيك بدي اوصل توصيل كهرباء ولا لا مباشرة نوصل الجنكسيوني احسن. انا عم مستعجل قدر الامكان، وقدر الامكان في شغلات كتير سويتها يعني جهزتها مشان ما يطول الفيديو. انا اريد اوصل الفكرة، يعني اهم شي
الفكرة تصل لكم يعني وتستفادوا. يعني ان شاء الله هلا مثل طباخات كمان عم تستفادوا يعني. وهلا يمكن عم اجمع يعني ايش في اعطال عم نجمعها ونحطها كلها ببوتقة واحدة. شلون هلا جمعتكم كلها بمجموعة الواتساب. ليش جمعت؟ يعني كل واحد كان يحكي من طرف معي، يعني كل واحد بدي ارد عليه. إيه كمان ما عندي وقت كمان كتير، لذلك هلا مجموعة الواتساب ان شاء الله. هلا بس انتو شلون يعني كم مرة صار عم اقول لكم انه يعني واحد يسأل سؤال بيقول ايش في فحوصات اللي عملها، وبعدين نحن تنرد عليه وان شاء الله تيتصلح. يعني ما في شي ما يتصلح. يعني اصعب عطل بالطباخ المعالج. هو كمان شلون يعني مثل ما قلت لكم اذا ما في قطع. هو هاي المشكلة، اغلب المصلحين بيوقفوا مشكلة القطع. هلا اخواني، هلا هاد طبعا هذا الشريط اشرح لكم يطلع. هذا الجنكسيوني هون. هذا الكبل، هذا كبل فيش الكهرباء يعني. طبعا جبته لهون. كمان الشغلة النظامية لازم تشغلوها. هون هذا السلك تبع يعني لباس، يعني ملابس، يعني سلك وطعشته. هذا اللي هيك عم ينشروا عليه الغسيل يعني. شوفوا يعني طعشته وحطيت هون هدول الخطين تبع الفيش تبع البريس موصول مع هون. هلا هدول الخطين اللي انا سويتهم بالفرن بدي اوصلهم معهم. هدول اللي خطين اللي شرحت لكم اياه هون. اللي هدول الخطين الخضر اللي قلت لكم عم يجي على الجنكسيوني. هذا مو مشترك مع المفتاحين. هلا هون هلا نربطهم مع بعض. هون هذا الخط الثاني. ان شاء الله يبين. والله يمكن تصوير لانه الفرن والله هيك كبير. هو مشكلة معاملته شوي صعبة بالتصوير يعني. هلا هاد بنجربه كمان. شوفوا التجربة. مشكلة ما في كهرباء كمان عندي. بس بدي الثواني يعني عندي 2 امبير بس، وهذا ما يتحمل 2 امبير. بس بدي اجربكم اياه مجرد هيك ثواني نجربه. شلون بقى الكاميرا؟ نجيب على الامبير، مقياس الامبير هذا هو. هذا هلا وصلنا على الامبير. وهدول المفاتيح اللي عنا. هلا بدي اكبس هاي الكبسة. شوفوا سحب 3.8 امبير. طفيناه. نكبس الثانية. مفتاح معطل. يا اخواني هلا هون حطيت مفاتيح جدد. هو مفاتيحه القديمة كان موجودة، يعني مشان نكون صريحين مع بعض. مو انه قصة سحر ولا غير، بس المفاتيح كمان كانوا معطلين. هلا شلون ندققوا على الامبير. هلا طبعا مفاتيح جدد سويناهم. هلا تشوفوا هذا الطابق الارضي يعني تحتاني يعني. هذا شوفوا الامبير عطى امبير 3.9. هلا الفوقاني هذا هو. عملنا كبسة كمان. شوف 4.
يعني هو مثلا 3.9 لأنه السيخ هذا أطول من هذا أو كذا. المهم هلا هدول اثنين، هو أنا أصلا عندي 2 أمبير بس أشغله بثواني مشان ما يفصل الأمبير تبعي كمان القاطع يعني. بدي أشغلهم اثنيناتهم مع بعض، هذا 1 وهذا 2، شوف وصل ل7.4. هذا هو الفرن، وبإذن الله إن شاء الله استفدتوا. طبعا هاي التوصيلة الأساسية، هاي أفضل توصيلة. هلا في توصيلات تانية هيك. طلعوا اخواني هلا بيحطوا بس يستعملوا 3 جاكات، 3 فقط. شلون يعني 3 فقط؟ يعني هاد بيحطوا الحار بس مع بعض، البارد بيوصلوا. طلع شوف مثلا هذا السيخ يعني اغلب هلا افران ليك شغل مو مزبوطة. طلع هيك بإيش يوصلوا هالخط مع هالخط، وبيوصلوه مباشرة مع الجنكسيوني هون. يبقى هالخط هذا وهاد بيجيبوه لوين؟ مع انه انت عندك يعني 4 جاكات مفاتيح. ايه الاغلب هلا الافران، انا هيك توصيلتي، هاي التوصيل. بس التوصيلات يعني مثل ما قلت لكم هلا طلع شوفوا بيجيبوا خط فقط هون. طبعا هدول خطوط الكهرباء فهمنا. بيجيبوا خط كمان هون، خلص بيشغل ويكون البارد موصول مباشرة معه. بهيك حالة هلا اذا طفيت المفتاح يبقى حار، يعني لانه الفيش انت ما تقدر انقلب هيك ولا هيك، ولا جاي النار ولا البارد مباشر، ما تعرف يعني احتمال الفيش مقلوب، يمكن الحار جاي لهون، الفاز مثلا جاي لهون، احتمال هيك يكون. بهيك حالة يتم كهرباء بالسيخ، يتم كهرباء جسم الفرن، بيتكهرب. طبعا بشكل عام الافران كلها مدهونة ببويا حرارية طبعا. حتى يعني هاي كمان تنبيه للكل، يعني المواطنين بشكل عام. الفرن ولا البراد، حتى البراد في عليه فرن في يعني بوية حرارية. إذا أنت جرب بيتك يعني شوي حرك أو خدوش مكان البوية الصاجة وفحص التورنفيز تيشتغل معك. هذا تحريض، هذا بس تحريض إذا لقى مجال لحاله وشافك مثلا شلون اذا ارض ندية مثلا، واذا انسان حافي يكون بيمسكوا الكهرباء. ما سمعتوا انه في ناس فلان والله مات ببراد او مكيف او انلزق بالفرن؟ هذا وانتبهوا عليه كثير اخواني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.